السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم؟ ايه الأخبار؟ معاكم أخوكم عمرو طنطاوي، وهنكون مع بعض على مدار ال 20 دقيقة الجايين عشان نفهم فكرة مشروع فيجور بالتفصيل. خليني قبل ما أشرح لك الفكرة أقول لك على كام حاجة كده تعملهم عشان تطلع من الفيديو ده وأنت فاهم الفكرة عشان تعرف تاخد القرار. أول حاجة، لو ما عندكش 20 دقيقة فاضيين ما تكملش الفيديو دلوقتي، لانك مهم تشوف الفيديو بالترتيب للاخر من غير ما تجري فيه، لان البرزنتيشن دي معموله بشكل علمي، كل معلومه فيها معتمده على اللي قبلها، فلو انت جريت في الفيديو مش هتوصل لك المعلومه كامله فمش هتعرف تاخد القرار. وعايز اقول لك على حاجه مهمه جدا، الفكره اللي احنا هنشرحها دلوقتي هي اوريدي فكره ناجحه وبقالها اكتر من 7 سنين، يعني مش حاجه احنا جايين نجربها، لا اوريدي الموضوع ناجح وعامل نتائج ضخمه جدا. الدليل ان انت ممكن تكون شفته بسيرش على يوتيوب او على الفيسبوك، او واحد صاحبك دعاك لفكره البيزنس وشايف ان انت ممكن تكون من الناس الناجحه في البيزنس ده لو انت اشتغلت المشروع بتاعنا بشكل صحيح. مبدئيا انا مهندس من المنصوره، بعد ما خلصت الدراسه بتاعتي سمعت فكره المشروع ده وكان عاجبني جدا، لان انا كنت بصراحه مش بحب الوظيفه وكنت بدور على فكره بيزنس، بس ما كانش معايا راس المال الكبير. كنت عايز اعمل مشروع بس يعني ساعتها ما كانش لسه معايا راس المال اللي يخليني ابدا مشروع. لقيت ان المشروع ده فيه مميزات كتير جدا، اولهم انه راس ماله قليل جدا، تاني حاجه مش محتاج مني خبره، كمان استثماره مره واحده في الحياه وارباحه متوقعه عاليه جدا. من اهم الحاجات اللي انا دخلت عشانها البيزنس غير الفلوس وغير الحريه وان انا ابقى عندي مشروع اونلاين، فكره ان انا اقدر اتكلم قدام الجمهور. ده كان اخر ايفنت انا كنت موجود فيه، كان بحضور حوالي 1000 شخص، ولما سمعت الفكره في الاول ولقيت ان فيها حاجه مرتبطه بتطوير الذات وان انا ازاي اعرف اتكلم قدام الناس، دي كانت بالنسبه لي حاجه مهمه جدا ومن اهم الاسباب اللي خلتني ادخل البيزنس ده. دلوقتي بعد ما شرحت لكم او حكيت لكم انا ليه بدات، هحكي لكم تفاصيل البيزنس والمنظومه بتاعتنا وازاي ان انت تنجح معانا. بس عايز اقول لك حاجه مهمه جدا، ان البيزنس ده احنا واخدينه بشكل جد جدا، وعشان كده الحمد لله عملنا منه ارباح وعملنا فرق في محافظات مصر كلها. بس في نقطه مهمه عايز اقول لك عليها قبل ما تسمع الشرح، انت ما فيش اي ضغط عليك تماما انك تبدا البيزنس ده، انت بس من الناس اللي بتسمعه وهو في قمه النجاح. ان فيجور دلوقتي بعد 7 سنين في ناس كتير جدا نجحت فيها، في ناس عملت منها ارقام كبيره جدا، فانت بتسمع فكره ناجحه مش مجرد فكره بتتجرب لسه وبنشوف نتائجها هتنفع ولا لا. احنا بنشوف الناس الجد، الناس اللي فعلا عايزه تعمل بيزنس واللي عندها طموح كبير جدا، نبدا ننجح معاهم في البيزنس ده ونساعدهم هم يعملوا ارباح ويحققوا كل التارجتس اللي هم عايزينها. المنظومه التدريبيه بتاعتنا اسمها فيجور اورجانيزيشن، والتيم بتاعنا اسمه اكس تيم. اكس تيم هو اقدم فريق في فيجور، وزي ما انت شايف ده كان اخر مؤتمر لينا، واكيد انت متخيل حجم التيم كبير قد ايه وفي قصص نجاحات كبيره ازاي. انا لما سمعت الفكره بدات ادور الناس الناجحين في العالم بيتكلموا عن البيزنس ده ازاي. لقيت ان مستر بيل جيتس بيقول لك ان لو البيزنس بتاعك مش على الانترنت انت بره البيزنس. بدات افكر ان فعلا اول خطوه ان انا ما اعملش مشروع تقليدي وان انا ادور على الافكار الاونلاين. لقيت ان كل الناس اللي على مستوى العالم الاكثر بيزنس مان عامل ارباح او اغنى واحد في العالم، لقيتهم كلهم مرتبطين في حاجه واحده، ان هي كلها حاجات مرتبطه بالانترنت وبالاونلاين بزنس. فالمشروع بتاعنا في مجال اسمه التجاره الالكترونيه والبيع المباشر، هم مجالين مرتبطين ببعض. يعني ايه ببساطه؟ التجاره الالكترونيه هي اي حاجه بتتباع وتشتري على الانترنت، اكيد انت سمعت عن سو دوت كوم، جوميا، كل المواقع دي بتبيع بطريقه اسمها التجاره الالكترونيه. المجال بتاعنا الاساسي اسمه البيع المباشر، ان المنتج يجي لك بشكل مباشر من الشركه مش عن طريق الاعلانات. تعال نعرفهم بالتفصيل عشان نفهم الارباح الكبيره في البيزنس بتاعنا تيجي منين. قبل ما اشرح البيع المباشر تعال نعرف البيع التقليدي. انا مثلا لو مشتري مثلا القميص ده من محل، المحل ده كان قبلها تاجر، كان قبله موزع، كان قبله وكيل، مستورد، مصنع، كل النسب اللي بتزيد دي هي بتزيد على سعر المنتج. طب البيع المباشر بيقول لك ايه؟ بدل ما ابيع المنتج عن طريق كل الحاجات دي وادفع اعلانات وشحن وحاجات كتير جدا، لا انا هعمل ايه؟ دي بقى اللي بيحصل في فيجور وفي مجال البيع المباشر، ان المصنع المنتج طالع من المصنع هيروح مباشره للعميل، فده هيوفر كل الفلوس اللي في النص، فبالتالي هيبقى في نسبه ربح هتتوزع ما بيني وما بين فيجور. وهي دي الحاجه اللي بتخلي الارباح كبيره. الارباح كبيره لان الشركه بتلغي الاعلانات التقليديه اللي ممكن تدفع فيها مليون و2 مليون بخطه ارباح للناس اللي بتشتري منها وتوزع الربح معاها. يعني تخيل كده لو انت كنت رحت اشتريت مثلا موبايل من محل، والمحل ده قال لك اي حد هيجي يشتري الموبايل ده عن طريق ترشيحك وان الموبايل عجبك هتاخد 10%. شوف انت هتستفيد قد ايه، والمحل اكيد هيستفيد. ليه؟ لانه هو مش هيدفع فلوس في الاعلانات، هو لما انت تبيع له هيكسبك، فاوتوماتيك احنا الاثنين كسبانين. وهو ده السر الاساسي في البيزنس بتاعنا، هي الوين وين سيتويشن، المكسب المشترك. تعال بقى نشوف، انا لو عايز اعمل بيزنس اونلاين ومتجر الكتروني او منصه الكترونيه ابيع من خلالها بره فيجور، بره فكره فيجور. يعني انا واحد هروح افتح مثلا مقر، اجيب منتجات، خدمه عملاء،
شركه شحن، مخازن، وافتح سجل تجاري. كل الحاجات دي هتكلفني رقم اكيد كبير جدا، مش هيقل عن من 50 ل 100 الف جنيه، زائد ان انا هفضل استثماري مدى الحياه عشان ابيع تاني لازم اشتري منتجات وابيعها وهكذا. في شويه مخاطره لان انا لسه ما عنديش الخبره في التجاره الالكترونيه. طب فيجور فكرتها ايه ببساطه؟ فيجور شركه مصريه بقى لها 7 سنين، فالنجاح اوريدي موجود. عندها دلوقتي 4 شركات بتسوق لها، هي اصلا منظومه تدريبيه وتسويقيه. عندنا 4 براندات بنسوق لهم. اول براند اسمه دوكس، وده براند لبس رجالي وحريمي كاجوال، احنا اللي بنصنعه. البراند الثاني اسمه MHA، نفس الحكايه بس براند كلاسيك زي البدل، البليزرات، كل الحاجات الكلاسيك. براند ثالث اسمه فيبا، والبراند ده مختص باكسسوارات الموبايلات زي الايربودز والايردوتس والشواحن والباور بانكس والحاجات دي كلها. والبراند رابع اسمه فيجور اكاديمي، وده منصه تعليميه الكترونيه بتدي 4 كورسات للوكلاء اللي شغالين معانا. اي حد يقدر يشتري الكورسات دي ويستفيد بيها، وبالشهاده بتاعتها، وهي شهاده معتمده يقدر يستخدمها في السي في بتاعه. اول حاجه كورس رياده الاعمال او الانتربرنورشيب، ثاني حاجه كورس الديجيتال ماركتنج، كورس الHR، كورس اسمه ESMC او مهارات البيع والتسويق الفعال. كل الكورسات دي بيدرسها المدربين معتمدين، والشهاده تكون شهاده معتمده. طيب لحد حالا انا مش فاهم بقى، انا فهمت المجال ده اونلاين وبزنس بقدر اعمله، طب اعمله ازاي؟ عن طريق فيجور. فيجور بتقول لك فكره حلوه جدا، انا عندي منصه الكترونيه اوريدي جاهزه عليها المنتجات بتاعتي، طب انا عايز اخد التوكيل بتاع فيجور. انا لما سمعت الفكره عجبني الموضوع، ان فيجور بتقول لي انت هتشتري مني بدل ما تشتري من بره، وتاخد التوكيل بتاعي مدى الحياه. طب ازاي اكون وكيل مع فيجور؟ هل هدفع 100,000 و200,000 زي المنصات العاديه واقعد كل شويه اجيب بضاعه وابيعها؟ لا، فيجور هتوفر لي كل الحاجات دي على الموقع بتاعها. هيبقى ليا يوزر نيم وباسورد باسمي عمرو طنطاوي على موقع فيجور، واقدر اسوق كل منتجاتها واخد نسبه من الارباح. طيب ازاي؟ ايه الحاجه اللي انا هدفعها لفيجور في مقابل ان انا اخد اسمها والعلامه التجاريه لل4 شركات بتاعها ومدى الحياه؟ الشركه عملت نظام حلو جدا اسمه الباقات او الباكجز. الباقات دي هي منتجات انا بشتريها من الشركه لاستخدامي الشخصي عشان اخد التوكيل مدى الحياه. وعملت لي فكره جميله جدا، قسمتها لي مستويات. مستوى اول اسمه الBB، ومن هنا اكتب في الورقه اللي قدامك عشان دي حاجه هتفرق معاك جدا في الاسئله لما ترجع للكوتش اللي بعت لك الفيديو. تاني حاجه المستوى الثاني هو اسمه الVIP، بيدي لك 3 توكيلات جوه موقع الشركه. والمستوى الثالث اسمه السنجل، وبيدي لك توكيل واحد. الباقات اللي الشركه عاملاها عشان تحدد لك حاجتين، اولا كميه المنتجات اللي انت هتشتريها، ثانيا مستوى الدخل. عشان كده هتلاقي ان في مستوى اول وثاني وثالث، ده 7 توكيلات، ده 3، ده توكيل واحد. الفرق ما بينهم ببساطه كانك مثلا عندك مطعم، المطعم ده فيه ترابيزه و3 و7. اكيد الباقه الاكبر تعمل لك ارباح اعلى وتديك مميزات اكتر، وفي نفس الوقت تديك منتجات اكتر. سؤال مهم جدا هنساله قبل ما نشرح الباقات، هو انا ليه لازم اشتري باقه؟ اولا عشان تاخد التوكيل يبقى عندك المنصه الالكترونيه اللي عليها كل منتجات فيجور. ثاني حاجه ان الباقه دي لاستخدامك الشخصي، واحنا في البيزنس ده معتمدين على حاجه اسمها الدعايه الشفهيه. فعمري ما هقدر اقنعك بحاجه تشتريها او اقول لك ان هي كويسه من غير ما انا اكون اشتريتها قبلك وجربتها وفعلا لقيتها ان هي مفيده وكويسه بالنسبه لي، فهنصح بيها الناس. هنعرف مع بعض دلوقتي الباقات. الباقه الاولى اللي هي الباقه السباعيه. الباقه دي هنقول المحتويات اللي فيها والمميزات بتاعتها وفي الاخر سعرها. اول حاجه الباقه دي بتدي لك 5000 جنيه رصيد مشتريات من ملابس الكاجوال، يعني ملابس براند دوكس. عايز تشتري قميص بنطلون تيشرت، ادالك رصيد كامل فيه 5000 جنيه معاك 6 شهور. عجبك قميص بنطلون تيشرت، عجبك حاجات ب 2000 جنيه، هتعمل بيها اوردر وهتجيلك لحد البيت ويبقى باقي لك 3. وليك 15000 جنيه رصيد مشتريات كلاسيك، يعني انت كده ليك 20000 جنيه ملابس معاك 6 شهور كاملين، خدهم براحتك. كمان ليك كورسين من ال4 كورسات، تختار 2 من ال4 وتاخدهم اونلاين. الكورس الواحد ب 4000 جنيه، يعني انت كده عندك 20000 جنيه ملابس وليك كورسين ب 8000، كده فمعاك 28000 جنيه منتجات خدتها، و28000 جنيه خصومات متقسمه اول شهر 50%، ثاني شهر 40%، ثالث شهر 30%. يعني بعد شهر او في اول شهر انت عجبك حاجات مثلا ب 1000 جنيه هتدفع 500 بس، ب 2000 هتدفع 1000 بس، وهكذا. شكل التوكيل بيبقى زي ما انت شايف كده، باقه سباعيه فيها 7 توكيلات، ودي بتديك اعلى معدل ارباح. فتعال نحسب كده انت مستفيد بفلوس قد ايه. اولا انت ليك هدوم ب 20000 وكورسات 28 وخصومات 28، يعني مستفيد ب 56000 جنيه. وكمان بيرجع لك 1500 نقود مسترده كاش باك، استرداد نقدي. يعني انت الباقه اصلا ثمنها اقل من نص ثمنها 28000 جنيه اللي انت واخد بيهم منتجات، وبيرجع لك كمان 1500،
يعني انت كانك بتشتري الباقه دي ب 26000 جنيه ونص، وبقى معايا توكيل فيجور مدى الحياه، ومعايا اعلى معدل ارباح، وده اللي هتشوفه كمان شويه. الباقه الثانيه اقل شويه في الربح واقل شويه في المنتجات. اول حاجه بتديك 2000 جنيه منتجات كاجوال، 6000 كلاسيك، يبقى كده 8. تديك كورس واحد ب 8 و4، معاك كده حاجات ب 12000 جنيه وزيهم خصومات، وبتديك بدل 7 توكيلات بتديك 3 بس. طب سعرها 12000 جنيه. يعني انا اصلا بدفع ثمن المنتجات اللي خدتها بس، مش بدفع ثمن اي حاجه ثانيه، ولا بدفع ثمن المتجر الالكتروني، ولا المنتجات اللي انا هسوق لها، ولا اي حاجه. كمان هنا بيرجع لك 300 جنيه كاش باك، يعني انت بيرجع لك 300 جنيه هديه من الشركه في الاول، لان انت بدات بالباقه الفي اي بي او الثلاثيه. طب الباقه الاحاديه، وده اقل توكيل في الارباح، بيدي لك اول حاجه كورس من اختيارك. الكورس ده ثمنه 4000 جنيه، تاخد اي كورس انت عايزه، وكمان بيديك قطعه هديه كاجوال او كلاسيك، ده شكل التوكيل، وليك كمان خصومات ب 4000 جنيه. يعني انا خدت كورس ب 4000، خصومات ب 4000، ادي 8. واي قطعه من اختياري حتى لو بليزر مثلا لو سعره 1000 جنيه مثلا، يبقى انا مستفيد ب 9000، هي ثمنها اصلا 4000. يعني ثمنها كاني اشتريت كورس وخدت قطعه هديه وبدات بزنس وبقى معايا توكيل في فيجور. حلو جدا. يبقى انا كده عرفت انا هستثمر ايه في البيزنس، والفلوس اللي هدفعها دي هاخد بيها كلها منتجات اصلا ومستفيد بضعفها. تعالى نعرف بقى خطه الارباح وازاي ان انا اعمل فلوس من البيزنس ده. عندنا في فيجور 6 طرق للدخل، الست طرق دول بتستفيد بيهم مع بعض. تعالى نعرفهم خطوه خطوه ونعرف ازاي احنا اصلا بنعمل ارباح في البيزنس. اول طريقه ربح، انا بقى معايا توكيل واقدر اسوق لكل منتجات فيجور. حلو كده، بيجي لي ارباح للعملاء، لان انا ممكن اعمل بوست على الفيسبوك مثلا، انزل صور للمنتجات بتاعت الشركه اللي انا واخد توكيلها. واحد صاحبي قال لي انا عايز اشتري البدله دي، واحد تاني عايز القميص ده، واحد تالت عايز البنطلون ده. ليك ارباح من 20 ل 50% على المبيعات. تاني طريقه وهي العموله على الفريق. الميزه الاساسيه في البيزنس ده ان انا ببني فريق، الفريق ده كله من الوكلاء، كل شغلي بيتجمع مع شغلهم في الاخر. عشان كده بتلاقي ارباح كبيره وناس تعمل ارباح بال 20 وال 30 الف جنيه في الشهر، مش من المبيعات المباشره، مش مبيعات القطعه والقطعتين، لا، من ارباح الفريق. فلما تدعي حد يسمع الفكره بتاعت البيزنس، بعت له الفيديو ده، شاف الفيديو عجبه الموضوع، بدا بالباقه الاحاديه، جالك عموله 300 جنيه. ليه؟ لانك بعت باقه اسمها السنجل، بتنزل ارباح للوكيل اللي باعها 300 جنيه. تاني حاجه الباقه الفي اي بي، بتنزل لك ارباح 900 جنيه. تالت حاجه الباقه البي بي اللي هي السباعيه، بتنزل لك 2100. يبقى عمرو سمع فكره البيزنس ده، بدا يتعلمه، بدا يدعي الناس صحابه يسمعوا الفكره عن طريق ان انا ممكن اقعد معاهم ميتنج اشرح لهم، ممكن نشوف فيديو زي ما انا بعمل لك فيديو دلوقتي وانت بتشوفه وانت قاعد في البيت. تقدر تبعت نفس الفيديو ده لشخص بيسمع الفكره وعجبه الموضوع، وعلى حسب الباكج اللي اشتراها انت بيجي لك ربح من الشركه. الربح اللي جاي ده هو اهم ربح، وهو اسمه عمولات الفريق. ليه؟ هديك مثال صغير. عمرو لسه بادئ البيزنس، بدا معاه 2 صحابه مثلا، محمد واحمد. كل ارباح هيعملها محمد واحمد وكل مبيعات هتكسبهم وتكسب عمرو. عشان كده انت لما تبدا معانا البيزنس، احنا هنهتم جدا بتعليمك، وهنهتم جدا ان احنا نقول لك كل الخبرات اللي عندنا ونساعدك تكون فريقك، لان احنا في بيننا مكسب مشترك. كل واحد في فريقي لما ساعده يعمل ارباح، انا اوتوماتيك بعمل ارباح. فالشركه بتقول لك انت عندك فريقين، فريق A وفريق B، يعني فريق يمينك وفريق شمالك. كل واحد في الفريق ده قصاد واحد في الفريق ده. لو هم بي بيجي لك ارباح 2100 جنيه. يعني مثلا احمد ده اشترى الباقه السباعيه ومحمد اشترى الباقه السباعيه، الشخص اللي بدا يكون الفريق ده جاله 2100 جنيه. يعني انت حالا لو عندك في فريقك وكيلين بي هتاخد عموله فريق 2100 غير العموله اللي قبلها. طب لو بقى كل واحد فيهم بدا يبني فريق وبقى عنده وكيلين هنا ووكيلين هنا، بقى عندك 2 و2، يجيلك 4200. طب 4 وكلاء هنا بي واربعه هنا 8400. يبقى اذا كل ما فريق يعمل مبيعات، كل ما بيجي لي نسبه من المبيعات دي على هيئه ارباح. طب لو هم في اي بي، واحد في اي بي هنا واحد في اي بي هنا، 900 جنيه. ليه؟ لان الفي اي بي باقه اقل شويه. طب لو 2 في الفريق ده و2 في الفريق ده 1800. طب لو 4 و4 3600. يبقى احنا كده فهمنا ان العمولات بتيجي على نوع الباقه مش على عدد الاشخاص. لان ممكن شخص يبدا بباقه بي فينزل لك ارباح 2100 جنيه، ممكن نفس الشخص يبدا بباقه سنجل فينزل لك ارباح 300 جنيه. فهنا مفيش حاجه اسمها انا باخد ارباح على عدد الاشخاص، انا باخد ارباح على مبيعات الفريق على هيئه باقات، كل باقه ليها نسبه من الارباح. طيب لو واحد يمين واحد شمال في السنجل 300 جنيه. طب لو كل واحد فيهم بدا يدعي الناس، يشرح لهم الفكره، يكون فريقه، فبقى فيه 2 و2 600 جنيه. طب 4 و4 1200 جنيه. وكده كده في الاخر هقول لك طريقه الشغل وازاي احنا بنكون الفريق ده. العموله الرابعه دي للبي بي فقط، ان كمان لما ابني فريق واساعده يعمل ارباح، الشركه بتكافئني بنسبه من ارباحه. يعني مثلا
عمرو عنده 4 مباشرين في فريقه، مثلا احمد، ساره، محمد، هبه مثلا، والشهر ده عمرو ساعدهم يعملوا ارباح 20000 جنيه، كل واحد فيهم مثلا عمل 5000 جنيه. عمرو هيجي له نسبه 20% من ال 20000، يعني يجي له 4000 جنيه. ثانيه واحده، ال 4000 جنيه غير عمولات الفريق؟ غير عمولات المباشره؟ يبقى اذا البي بي او التوكيل السباعي هو اعلى نسبه ارباح، لانه اعلى عدد توكيلات بياخد نسبه على المبيعات المباشره، يعني الباقات المباشره اللي باعها، مبيعات فريقه، وكمان ارباح فريقه. زائد ان هو بيكون في الارباح دي اسمها ارباح الترقيات. البي بي بيبدا على اول ترقيه اللي على الشمال خالص اسمها سيلز ايجنت، وبياخد 20% من ارباح فريقه، بونص من الشركه على الارباح. لما بيبدا يترقى الترقيه اللي بعدها اسمها سينيور ليدر، بياخد كمان 20% من ارباح فريقه و15% من ارباح الفريق الغير مباشر. الترقيه الثالثه انت بتاخد 50000 جنيه بونص من الشركه، يعني غير الارباح العاديه الشركه بتدي لك بونصات بتوصل لعربيه كل ما تترقى. وطبعا لما تبدا معانا البيزنس هتفهم كل ترقيه بوصل لها ازاي. انت هتلاقي نفسك عندك طرق دخل كتيره جدا كلها في نفس الوقت. طبعا في ناس حققت الرتب دي وخدت بونص عربيات من الشركه وبونص 50000 وبونص 150000. تعال اقول لك على بلان حلوه جدا او خطه لاول 30 يوم عشان اوري لك المقارنه ما بين التوكيلات وايه احسن توكيل تبدا بيه لو انت واخد الموضوع زي ما اتفقنا في الاول بشكل جد جدا وداخل الموضوع ده بتركيز قوي. تعال اقول لك، انا دلوقتي لو انا بدا معايا 8 وكلاء من 30 ل 60 يوم، يعني اول شهر مثلا بدا معايا 8 في فريق، مجموع الفريق مش بداوا بشكل مباشر، يعني انا بدا مثلا معايا وكيلين وكل واحد فيهم بدا يكون فريقه فبقى عندي 8. تعال نعمل مقارنه، لو انا سنجل بوكاله واحده، لو انا في اي بي ب3 وكالات، ولو انا بي بي ب7 وكالات. لو انا سنجل هيجي لي ارباح 8400 جنيه. طب لو كنت في اي بي وبنفس المجهود ونفس الفريق هيجي لي الضعف. طب لو كنت بي بي تقريبا 3 اضعاف. ليه؟ عشان الاكونت البي بي او الوكاله البي بي فيها 7 توكيلات، فانت بتقبض 7 مرات، هنا بتقبض 3 مرات، هنا بتقبض مره واحده. زائد كمان التوكيل البي بي بيقبض العموله الزياده اللي هي ال 20% من ارباح فريق. فببساطه انا عايز اقول لك في الجزئيه دي انك لو واخد البيزنس ده جد وعايز تعمل فيه فعلا الارقام الكبيره، مش لازم تكون دلوقتي مصدق كلامي ده 100%، بس ده بيحصل. فلما ابدا البيزنس بالباقات الكبيره، على الاقل في اي بي، عشان تحس بالارباح الكبيره بشكل سريع. عايز اقول لك في الاخر ان انا لما جيت اعمل البيزنس ده كنت بفكر في فكره مشروع متكامل. لقيت ان زي ما قلت لكم في الاول هحتاج من 50 ل 100 الف جنيه عشان اعمل مشروع لسه صغير على قدي واعمل بيزنس خاص بيا، سواء ويب سايت ببيع من عليه او ببيع حتى على سوق وجوميا. بس لقيت ان انا هفضل استثمر طول حياتي. لكن لقيت في فيجور فكره المشروع المتكامل ده بجد. اول حاجه زي ما قلت لكم ان راس ماله قليل، اعلى راس مال 28000 جنيه، انا اصلا واخد بيهم منتجات. هنا لقيت ان انا معايا ويب سايت كامل عليه كل المنتجات اقدر اسوق لها. تاني حاجه خدمه العملاء، شحن المنتجات، والاهم ان في ليدرز وفي قاده وفي منظومه اسمها فيجور بتعلمك البيزنس ده، وهي منظومه ناجحه جدا بالنتائج والارقام. فهنا احنا بنقدم للناس فعلا فكره مشروع متكامل وبروجرام كامل براس مال قليل جدا. كده كده انا كنت هشتري المنتجات دي من بره فيجور، بس الفكره ان دلوقتي بدل ما كنت هشتري الهدوم دي من بره او اخد الكورس ده من بره، انا دلوقتي عملت نفس الحاجه وبقى عندي مصدر دخل مدى الحياه بشكل كبير جدا مش هدفع فيه تاني، استثماري مره واحده. عشان كده ايه المميزات ان انا ابقى وكيل لفيجور؟ اول حاجه انت بتسوق لكل البراندات، احنا دلوقتي 4، ممكن كمان سنه يبقى 5 و6 و7. اي منتج الشركه بتصنعه وبتنتجه احنا بنسوقه. بقى عندي منصه الكترونيه بشكل مجاني لان ما بدفعش فيها حاجه، ما بدفعش اشتراك شهري، ما بدفعش اشتراك سنوي، ما بجددش توكيلي في فيجور، بدفع مره واحده في حياتي، والارباح مستمره. اقدر اشتغل اونلاين البيزنس ده زي الفيديو ده، كل التدريبات بتاعتنا موجوده اونلاين وعلى الموقع بتاعنا، فاقدر اشتغل اونلاين واوفلاين. كمان راس المال بتاعي حاجات انا اشتريتها مستفيد بيها مدى الحياه، فمفيش عندي نسبه ريسك او نسبه خساره. وده اسرع طريق للمليون جنيه، وبالارقام وبالاشخاص ان في ناس كتير عملت الارقام دي. كده كده بره البيزنس ده لو معاك نفس راس المال 20000 او 30000 او 10000 اكيد مش هتبقى في دماغك اصلا انك تعمل مليون جنيه. بس هي دي فكره البيزنس ده، ان هي فكره ذكيه جدا. احنا عملنا مؤتمرات كتير جدا على مدار ال7 سنين اللي فاتوا، وكل الناس اللي في المؤتمرات دي هي وكلاء سمعت الفكره دي زيك. في امثله لشباب كتير جدا عملت ارباح هي في حياتها الطبيعيه ما كانتش تتخيل ان هي ممكن تعمل في الشهر 50000 و60000، منهم ولاد وبنات، ومنهم ناس اشتغلوا البيزنس ده كبارت تايم او كدخل اضافي، وبعد كده بقى دخل اساسي. فالفكره كلها في انت عندك طموح قد ايه وانت مستعد تتعلم البيزنس ده ولا لا. اول سؤال سالته لنفسي، انا خريج هندسه ما اعرفش اي حاجه في البيزنس ده. اتسال لي سؤال وانا بسمع الفكره زيك،
بس انا كنت بسمعها وقاعد مع شخص يقول لي انت عندك استعداد انك تتعلم البيزنس ده؟ فاجابتي كانت اه. فانا بقول لك اهو، اول حاجه انت شايف ايه اسوأ احتمال ممكن يحصل معاك؟ انا شايف ان الاحتمال الاسوأ بالنسبه لي ان انا ما خسرتش ولا جنيه. طب الاحتمال الاسوأ لو ما بداتش؟ انا فكرت في السؤال ده اكتر، ان ممكن البيزنس ده يبقى وسيله ان انا اعمل منها دخل يغير حياتي الاحسن، وبسبب خوفي امنع عني الارباح دي كلها، او امنع عني التطور اللي ممكن يحصل في حياتي، او التغيير الاحسن اللي يحصل في حياتي. السؤال الثاني هو ايه احسن احتمال ممكن يحصل معاك؟ احسن احتمال ان كل الاهداف اللي انا كان نفسي احققها البيزنس ده يكون هو السبب اللي يخليني اوصل للاهداف دي. زي ما في ناس تانية كتير نجحت، انا شفت ما دام في ناس نجحت والناس دي مشيت بنفس الخطوات اللي انا همشي عليها، اذا انا هقدر انجح زيهم. ليه؟ لان نفس الافعال تؤدي لنفس النتائج. فانت هنا في فيجور بتمشي بخطوات. اول ما بتبدا معانا ايه اللي بيحصل؟ اهم ميتنج بعد ما تشوف الفيديو ده تسال الكوتش اللي دعاك للفيديو ده عنه، هو ميتنج اسمه الاورينتيشن او التهيئه. تقول له انا هبدا البيزنس ده ازاي؟ انا هعمل ايه؟ الكوتش بيقعد معاك، لو عندك اسئله بيجاوبك عليها ويوضحها لك، بيعمل لك الاكونت بتاعك، بيعمل لك العقد بتاعك مع فيجور، وعقد شراكه في التسويق ان انت وكيل رسمي لمنظمه فيجور. ويبدا يقول لك اول 30 يوم هنعمل ايه في البيزنس ده. واكتر حاجه فرقت معايا ان لما بدات البيزنس اتقال لي انت ايه احلامك وايه اهدافك اللي نفسك تحققها، لان انت هنا مش في وظيفه. الوظيفه دايما بتحميك من الفقر لكنها بتمنعك من الغنى. ليه؟ لان في سقف. هنا البيزنس مفيش سقف للارباح، مفيش سقف، انت اللي بتحدد ارباحك، مش مجرد ان انت بتعمل مجهود معين وبتاخد عليه فلوس في اخر الشهر. ففي الاخر عايز اقول لك على حاجه صغيره جدا. اي حد بيبدا البيزنس ده اول اسبوع بيبقى في حاجه اسمها 7 داي سيستم، بيبقى عندك تدريبات مهمه جدا انك تحضرها، سواء انت لو قريب من الكوتش بتاعك كمحافظه يعني بتقعد معاه، او ان انت بتحضرها اونلاين على قناه اليوتيوب بتاعنا والكوتش بيتابع معاك بشكل يومي. بس نصيحه، البيزنس ده في 50% عليك و50% علينا. انت عشان تنجح في البيزنس ده وفعلا تحقق الارقام اللي انت شفتها دي وتغير حياتك للاحسن، تكون واخد قرار ان انا هبدا البيزنس ده بتركيز كبير جدا. اهم حاجه اول 30 يوم، والاهم من كل ده ان يبقى ان انت تبقى شخص عندك دريم وعندك طموح انك تعمل حاجه كبيره قوي. لان البيزنس ده هو من اهم البيزنس على مستوى العالم اللي غير حياه الناس، مش مجرد بيزنس ببيع وبشتري. لا، البيزنس ده فعلا انت جواه هتتطور بشكل كبير جدا، هتلاقي فيه احلام وحاجات انت كان نفسك تحققها هتعرف تحققها في البيزنس ده. اتمنى يكون الشرح بسيط ووصل لك فكره فيجور. بس الاهم دلوقتي انك لما ترجع للكوتش اللي بعت لك الفيديو تعمل معاه مكالمه، تقول له اسئلتك وتقعد معاه ميتنج عشان يقول لك ايه الخطوه اللي بعد كده، ويساعدك انك تاخد القرار، وان شاء الله يكون القرار الاحسن ليك وتعمل نجاح كبير جدا معانا. شكرا جزيلا، السلام عليكم.